كان حديثنا في الليالي السابقة حول العلاقة التي تربط بين الشيعة وبين الحسين عليه السلام، وأهم نقطة في هذه العلاقة ذكرنا أنها علاقة موجهة من أهل البيت عليهم أفضل الصلاة والسلام. العلاقة بين الناس وبين الإمام، بين الناس وبين الحجة، إذا كانت علاقة غير موجهة من قبل المعصوم تصبح علاقة ضالة منحرفة، مثل من؟ مثل علاقة النصارى بالمسيح. علاقة النصارى بالمسيح علاقة بنبيهم، لكن لأنها خرجت عن دائرة التشريع، ابتعدت عن دائرة التشريع، أخذت منحى آخر، تحولت من علاقة ولاية إلى علاقة عبادة، قاموا يعبدون. هذه الميزة التي تميزنا عنهم وعن غيرهم وعن أمثالهم. حتى اليهود كذلك قالوا عزير ابن الله، نفس الانحراف موجود. في كثير من الأحيان على الإنسان أن ينتبه إلى المسير الذي يسير فيه في هذا الاتجاه، لأن هذا الطريق طريق ولاية آل البيت هو طريق وعر، طريق صعب. صعب من أي ناحية؟ صعب من أنك بين أمرين، بين حدين. الحد الأول هو حد الغلو، والحد الثاني هو حد التقصير في حقهم صلوات الله وسلامه عليهم. فأنت تقف في هكذا موقف، إذا تتقدم على أهل البيت، وإذا ترى لنفسك موقفا يضاهي موقف أهل البيت، ند لأهل البيت، أنا أقول وهو يقول، أنت تقصر في حقهم. إذا تنزلهم منزلة الربوبية والألوهية، نستجير بالله ونعوذ بالله من ذلك، أنت تحولت من مؤمن إلى مغالي، والمغالي محكوم بالنجاسة كما هو موجود في الرسائل العملية. لذلك الميزان الذي يضمن سلامة الطريق والبوصلة التي تضمن سلامة الطريق هذا حتى لا نتقدم ولا نتأخر، ليس إلا المعصوم نفسه، ليس إلا أهل البيت أنفسهم. احنا نأخذ وننظم علاقتنا مع أهل البيت بهم صلوات الله وسلامه عليه، ما نتجاوز هذا الحد. إذا قالوا لنا بشيء نأتمر به، مثلا شوف في قضية الحسين سلام الله عليه، أهل البيت عليهم السلام أكدوا أن تربة الحسين فيها خصوصية، تربة الحسين مختلفة عن سائر الترب. الإمام الكاظم سلام الله عليه يقول ألا أن كل تربة لنا، كل تربة لنا محرمة عليكم للأكل، إذا تريد تأكل كل تربة بما في ذلك تربة النبي محمد صلى الله عليه وآله. محرمة، ما يجوز لك، روح اسأل الفقهاء، ما يجوز تأكل من تراب قبر وإن عظم صاحبه إلا قبر واحد، إلا تراب قبر أبي عبد الله الحسين سلام الله عليه. لا تأخذوا شيئا، الإمام الكاظم يقول لا تأخذوا شيئا من تربتي لتتبركوا به، فإن كل تربة لنا محرمة عليكم إلا تربة جدي الحسين. طبعا هذه البركة شنو؟ بركة الأكل يعني، وإلا إذا تأخذها تخليها افترض بقبرك، تخليها بالكفن، تخليها بكذا، هذا ما بيش. الأكل هو الذي يحرم عليك،
وحتى هذه التربة الحسينية الطاهرة المقدسة ورد في روايات أهل البيت لها شرطان. الشرط الأول يقول عليه الصلاة والسلام أن يأكل بقصد الاستشفاء، يعني ما يجوز له أن يأكل افترض يريد يذوق بس يشوف الطعم، هذا ما يجوز. كما ورد في الرواية يقول المعصوم: من أكل غير مستشف، ما بيشي بس يريد يأكل، فكأنما أكل من لحومنا. هذا أكل حتى تربة الحسين لكن بدون نية الاستشفاء. كذلك ورد في رواياتهم عليهم أفضل الصلاة والسلام يقول بقدر الحمصة لا أكثر. إذا حصلت على تربة الحسين يقول لا تتناول أكثر من حمصة. نفس التعبير وارد فيها: من أكل أكثر من ذلك فكأنما أكل من لحومنا. خصوصية، هاي أمور تعبدية، هاي أمور إلهية، أسرار لا يناله العقل. العقل قاصر عن فهم هكذا أمور، العقل ما يميز. إذا تسأل العقل أكو فرق بين هاي التربة وهاي التربة يقول لك لا. أكو فرق بين تربة الحسن وتربة الحسين يقول لك لا. لكن المعصوم هو الذي يرشدنا إلى ذلك. شوف في قضية أبي هاشم الجعفري مع الإمام الهادي سلام الله عليه، لما يدخل على الإمام ويجده محموم، يدخل على الإمام يشوفه محموم، يقول التفت للإمام صلوات الله وسلامه عليه قال لي: يا أبا هاشم ابعث رجلا من موالينا إلى الحائر، إلى قبر الحسين عليه السلام، ليدعو الله لي عنده بالشفاء. هذا الكلام في سامراء. سامراء التي كانت شنو؟ معسكر الدولة العباسية، خصوصا في تلك الفترة أيام المتوكل العباسي. فمو من السهل أن يخرج شخص من سامراء ويأتي إلى كربلاء لكي يزور. أبو هاشم الجعفري خصوصا قلة الشيعة في سامراء، يقول خرجت من البيت التقيت بأحد الشيعة اسمه علي بن بلال، قلت له: يا علي، إمامنا الهادي عليه السلام عنده طلب. قال له: شنو؟ قال له: يريد واحد من الشيعة يخرج إلى قبر أبي عبد الله الحسين فيدعو له بالشفاء في تلك البقعة. علي بن بلال قال: أنا أقبل، أنا مستعد، أنا أذهب، يعني أجازف بحياتي وأذهب، لكن عندي سؤال قبل أن أذهب، أحب أن تسأل الإمام أنت ووصل الجواب حتى لا أذهب وأنا جاهل، أذهب وأنا عالم. قال له: شنو سؤالك؟ قال له: سؤالي إذا كان الإمام علي بن محمد الهادي بمنزلة الحسين، هو إمام والحسين إمام، إذا كان بمنزلة الحسين فهو أفضل من قبر الحسين، أفضل من الحائر، لأن هو إمام معصوم، فلماذا لا يدعو هو لنفسه؟ وهذا سؤال وجيه، أنه هو إمام ومستجاب الدعوة، لماذا هو لا يدعو لنفسه؟ يقول: اجيت إلى الإمام الهادي سلام الله عليه، عرضت عليه المسألة، أجابني بجواب، قال لي: قل له إن رسول الله محمد صلى الله عليه وآله كان يطوف بالبيت ويستلم الحجر، يطوف بالبيت بالكعبة الشريفة ويتبرك بالحجر الأسود، يستلم يعني يتبرك لأنها من الجنة، وكان والله أفضل من البيت ومن الحجر، لا شك في ذلك، فلا شرف فوق شرف النبي صلى الله عليه وآله. مع ذلك يتبرك، يعني يقول له شنو؟ يقول له: نعم أنا إمام، أنا أفضل من القبر، أنا بمنزلة من في القبر، لكن هناك خصوصية، ولكن إن لله عز وجل بقاعا يحب أن يدعى فيها
فيستجيب لمن دعاه وإن الحائر منها. يعني حائر الحسين منها خصوصية. ولذلك أنت تشوف هذه المآتم والمجالس التي نقيمها باسم الحسين هذه هم خصوصية، لأنه أهل البيت عليهم السلام ما عندنا بالتاريخ أنهم أقاموا المجالس كما أقاموها على أبي عبد الله الحسين، خلفا عن سلف وصلت إلينا عن طريقهم. وهذه بشارة من السيدة الزهراء سلام الله عليها. يقول رواية في البحار موجودة يرويها صاحب البحار عن أمير المؤمنين سلام الله عليه، يقول لما ولد الحسين دخل رسول الله صلى الله عليه وآله على الزهراء وقال لها بني فاطمة اعلمي أن هذا المولود مقتول في أرض كربلاء. أخبرها بما يجري بالتفصيل أخبرها بما يجري على أبي عبد الله سلام الله عليه. ساعد الله قلب فاطمة، بكت، تقول الرواية بكت بكاء شديدا، ثم سألت سؤال عجيب. شنو سؤالها؟ قالت أبتاه يا رسول الله في أي زمان يكون ذلك؟ يقتل ولدي في أي زمان؟ أبتاه يا رسول الله في أي زمان يكون ذلك؟ قال لها بني فاطمة في زمان خال مني ومنك ومن علي. لما سمعت ذلك اشتد بكاؤها وعلى صراخ. عندها سؤال آخر الزهراء، شنو سؤالها؟ أبتاه يا رسول الله فمن يبكي عليه؟ فمن يبكي عليه ومن يلتزم بإقامة العزائل؟ من الذي يبكي على ولدي؟ قال لها رسول الله بني فاطمة اعلمي أن نساء أمتي يبكين على نساء أهل بيت، ورجالهم يبكون على رجال أهل بيت، فإذا كان يوم القيامة أنا أشفع للرجال وأنت تشفعين للنساء. والله يا حسين يا ابني هيا جيت حزني علي. ويا الزهراء أريد ون منك تقول له يا حسين يا ابني هيا جيت حزني علي، والله لجلك بقبري لابس ثياب العزي، والله ابكي عليكم يا ضحايا الغاضرية، ابكي عليكم يا ضحايا الغاضرية. الله كاتب كربلاء تحويك يا حسين